انه يعني مفكر انك فيك تنسى، فيك تنسى وتبطل تشتاق، مفكر انه قلبك رح يقسى، نسيان انه الله ما رح يتركك بحالك. رح يجي يوم، رح يجي يوم وتضيع وتشتاق مثل ما عم بشتاق لك. انا رح شوفك ضايع، رح شوفك ضايع تشاطرت وحكي وانت مخبى بتيابك، مخبى بتيابك على هيئة ملاك. فجأة بلا سبب صلتني بهلاك. رح يجي يوم، رح يجي يوم وتنصاف، رح يجي يوم وتنصاف فيه وتجرب شعور الحرقة، الحرقة والشوق. ما رح اشمت فيك، بس يا ريت الله يهديني إلك واشتاق، لأن الحب مو سرعة، الحب مو سرعة فيك تشتري وتبيع. الحب فرصة، الحب فرصة حلوة وانت تعودت تضيع.